تفتكري الرجاله لما بتكبر بتتعبت ليه؟ والله مش عارفه. بص الموضوع ده اكتر واحد تساله فيه هو مستر مجد، هو يفهم فيه اكتر مني. انت قصدك ان انا بتكلم على ابويا؟ انا قلت كده؟ انت بتسال وانا بحاول اجاوبك. ماشي يا ستي. طب تفتكري لو انا وانتي متجوزين بقالنا 25 سنه وجيت في يوم اتجوزت عليكي هتحسي بايه؟ الصراحه لو بعد 25 سنه هقول لها اتفضلي. انا اصلا مفكر اتجوز كل 5 سنين عشان الزهق. ده ايه البجاحه دي؟ حتى لو فكرك كده خليه جوه نفسك. هي الصراحه وحشه يا ميرو، وبعدين ما تزعلش قوي كده. انت ممكن تحجز اول 5 سنين تريح 5 وترجع تاني. لا ايه الجو ده؟ 5 سنين ايه بس؟ هم 2-3 بالكتير. انا بزهق اكتر منك على فكره. والله ماشي يا مروان، انا بقى هوريك مين بيزهق اسرع من التاني. ايه يعني ما ينفعش استظرف؟ اقف جنبيكي كومبارس؟ انت ممكن يلا بقى عشان عايز اروح. طب ما تستني 5 هوصلك. طبعا تقولها بثقه قوي، انت عندك عربيه جديده. عيني عليك يا لولا.